السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ المهم البنات، اليوم جيت نهضر لكم بصفة عامة على هذه الجهة اللي كيكون فيها كاع ال productos اللي كيخصو البنات واللي كيخصو الدراري. مهم البنات، اول حاجة غادي نهضر لكم عليها هما les shampoings ديال الليدل. les shampoings ديال الليدل كما كنت وريتكم هذا شحال البنات، كاع هاد les shampoings صراحة فيهم مواد، كاين اللي زوينين وكاين اللي شوية وكاين اللي خايبين بزاف. وكنت قلت لكم بان هادو ديال الماركة ديال ليدل، هادو الثين اللي فيهم هكا، هاد الماركة ديال ليدل هادو زوينين، واخا هما رخاص، اورو 65، ولكن زوينين، صراحة زوينين. بالنسبة للبنات، كنت وريتكم واحد شامبو ديال الكيراتين، ما عرفتش شكون اللي كانت قالت لي وريني شامبو ديال الكيراتين. كنت وريتكم واحد شامبو ديال الكيراتين من غير هذا، كان واحد صفر كنت وريته لكم حتى هو. البنات كيشكروه، واخا ان منين قريت المواد يعني اللي فيه، بعض المرات شي حاجة كتكون فيها مواد خايبين، ولكن سبحان الله كتجي مع الشعر ديالنا وكترطب الشعر، والحاجة اللي كتكون naturelle وما فيهاش شي حاجة اللي خايبة راه ما كدير لنا حتى شي حاجه، ما كتعطيناش نتيجة بالعربيه، والله العظيم. المهم البنات، هذا راه بالنسبة للشعر اللي مصبوغ، هذا بالنسبة للشعر اللي مصبوغ، يعني كي protéger لينا الشعر، ومصنوع من الزيت ديال الارغان، وكيصلح للشعر اللي كيكون dañado، الشعر المتقصف، الشعر اللي المهرس الشعر. المهم بالنسبة اللي قلت لكم انه رخيص وزوين، هما هاد les marques هادو ديال ثيان، هادو صراحة زوينين. ما تنساوش البنات، راه كل واحد ولايش كيصلح. هانتوما مثلا هذا كي réparer لينا الشعر وكي protéger ه، هذا كيصلح للشعر اللي مصبوغ، هذا اللي بالاحمر هذا كي réparer الشعر وي protéger ه. راه كل واحد والدور ديالو، يعني ماشي كلهم بحال بحال، فهمتوني؟ يعني هذا كيخلي الشعر suave و liso، هذا الخضر هذا فيه البروتينات، كيخلي لنا الشعر brillante، liso، رطب وفيه ديك اللمعة. يعني كاين هادو ديال لوريال زوينين. بالنسبة للبنات، هادو ديال لوريال انا كنفضل واحد راني كنت وريت لكم في القناة ديالي ديال التيك توك، في ال compte ديالي، كنت وريتكم واحد ديال لوريال ديال البيبي في الابيض، هذاك هو اللي زوين، ماشي هذا، واحد اخر بحال هكا. المهم غادي نولي نحطو لكم. المهم هذاك صراحة زوين واعر، يعني بدون نقاش. بالنسبة للبنات، حاجة واحدة اخرى، هذا بعدا ما ننصحكمش به، هذا الشامبو هذا seco، هذا واخا يعطيوه لكم باطل ما تستعملوهش. علاش؟ لحقاش كيقصف، كيهرس الزغبه، ما كيدير حتى شي نتيجه، ما كيغطي لا شي بلا حتى شي حاجه. الدور ديالو هو كيخلي لك الشعر ديالك حرش او طالع في السماء، هذا هو الدور ديالو، ما صالح حتى شي حاجه، صافي. المهم البنات، الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضر لكم على ان شاء الله باذن الله كاع ال cremas facial ديال الوجه وديال ال cuerpo، ولا الكريمات ديال ال cuerpo، crema corporal، غادي نهضر لكم عليهم وحده بوحده ان شاء الله الرحمن الرحيم. وما تنساونيش البنات من التعاليق ديالكم و les likes ديالكم، صافي.